كثيرة، وهناك دراسات أعدها فلكيون في دول عربية كثيرة تبين حجم الأخطاء التي تمت في خلال ال50 سنة الماضية، حتى أنه يعني يكاد المسلمون لم يصوموا يوما صحيحا بنسب في بعض الدول تزيد على 90%، وكذلك أعيادهم لم تكن دقيقة وفق آراء الفلكيين ووفق الدقة. فاسمح لي نأخذ بعض النماذج يوما، يعني شيئا بعد شيء. أنت أجريت دراسة عن الأردن من العام 1954 إلى العام 2007، أعتقد جدولها واضح الآن وتظهر حجم الأيام التي تم تحديدها بشكل خاطئ وفق رأي الفلكيين طبعا، ولو تشرح بسرعة للمشاهدين. نعم، الآن هذه دراسة تبين تقويم نسب الخطأ في الأردن بالنسبة لرمضان وشوال وذو الحجة طبعا منذ العام 54 لل 2007. إذا نظرنا على يسار الشاشة نجد أن اللون الأحمر يمثل الحالات التي كانت إمكانية رؤية الهلال فيها مستحيلة عندما أعلنت ثبوت رؤية الهلال. نجد أن من أصل 56 حالة 28 حالة من أصل 56 أعلن ثبوت رؤية الهلال ولم يكن القمر موجود أصلا في السماء، يعني نحن نتحدث عن نسبة 50%. الآن ما تبقى 41%، يعني 23 حالة من أصل 56 حالة 41% لم تكن الرؤية ممكنة، يعني كان القمر موجود ولكن رؤيته ليست ممكنة. ما تبقى لنا هي 5 حالات فقط من 56 حالة كان القمر فيها موجود ويغيب بعد الشمس ويمكن رؤيته. فنحن نتحدث عن إمكانية، يعني عن نسب هائلة ويعني نسب أخطاء عالية جدا. 50% مستحيلة. لو انتقلنا إلى شوال الوضع أسوأ وهو عيد الفطر، يعني من أصل 56 حالة 34 حالة كانت الرؤية مستحيلة، يعني نتحدث عن 61%، و32% كانت غير ممكنة، ولم يتبقى إلا 4 حالات من أصل 56 وهي تمثل 7% كانت صحيحة. ذو الحجة كان أفضل نوعا ما، لأنه كونه هناك يعني ما زال 10 أيام بعد ثبوت إعلان الرؤية وتحدث أحيانا تعديلات فتتحسن النسبة. نجد أن المستحيلة 38%، الغير الممكنة 43%، والممكنة كانت فقط 19%. لدينا أيضا باحث سوري أعد أيضا دراسة حول الوضع في سوريا من 1950 إلى 2001. نعم، بالنسبة لسوريا نحن نتحدث عن 51 شهر. سنلاحظ أن النسب تقريبا متقاربة. أيضا في سوريا كانت في رمضان نسبة الرؤية، يعني أعلن ثبوت رؤية الهلال ولم يكن الهلال أصلا موجود في 59% من الحالات في رمضان، في حين أنه كان 33% غير ممكنة ولم يتبقى إلا 8%. والحال في شوال مشابه للأردن، وذو الحجة أيضا مشابه للأردن. ولكن الهدف من هذه الدراسة اللي أعدها زميلنا الفلكي الدكتور حسن بيلاني التأكيد على أن نحن لا نصيغ يعني وجهات نظر شخصية. يعني الفلكيون في مختلف دول العالم عندما يجروا دراساتهم تكون يعني تؤيد بعضها البعض ونصل إلى عندنا فلكي سعودي أعد دراسة أيضا عن السعودية من 61 إلى 2004. نعم، هذه دراسة مهمة أعدها الفلكي الباحث الفلكي عدنان قاضي. نحن يعني هاي جميل أنه هو فلكي سعودي وقام بتقييم نسب الخطأ، يعني اللي استطاع الحصول عليه رمضان فقط. نجد أن من أصل 46 حالة هناك 29 حالة أعلنت السعودية فيها ثبوت رؤية الهلال ولم يكن القمر أصلا موجود في السماء. يعني نحن نتحدث عن 63% حالات مستحيلة لم يكن أصلا القمر موجود، و11 حالة من أصل 46 يعني ما يمثل 24% كان القمر موجود ولكنه لا يرى حتى باستخدام التلسكوبات، ولم يتبقى إلا 6 حالات فقط كان بالفعل يمكن رؤية الهلال في ذلك